بكم يا ضيوفنا الكرام. العم يزيد يرحب بكم وألف تحية يهديها لكم. برعاية مجمع الشروق وشركة رامي، تابعوا معنا حصريا حفلات عمو يزيد عبر مدن الوطن، وهذا كل جمعة على 10:30 صباحا. العم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. هذا الجمعة حفل مدينة العلمة. حفل رائع جدا، يهبل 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 يقتل. حطت نحلة فوق الزهرة شربت من مبسمها قطرة. زارت كل حقول الزهر، شربت من ألوان العطر. زارت كل حقول الزهر، شربت. نتمنى هذه هي الأمنية تاعي باه نشوف عمو يزيد. نشكرك عمو يزيد على حفلة الكرام هذا، شكرا بزاف. ربي يدوم ان شاء الله الفرحة للولاد ان شاء الله. قالت في فرح ودلال أهوى أحباب الأطفال. حقت نحلة.